السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم دجاج طريفات مع الخضرة طيبين في القلايه الهوائية بواحد الطريقة اللي زوينة كيجي بها اللحم او الدجاج يعني رطب، والخضره حتى هي رطبه وكتجي بنينه. كنتمنى الفيديو يعجبكم وبالصحه والراحة. هنايا اول حاجة غنديرها هي غنحيد هذه الشبكة، هذه غادي نحيدها وغادي نطيب مباشرة هنايا لداخل. هنا عندي طريفات ديال الدجاج مقطعين مربعات صغار، يعني ماشي غلاط بزاف، وتبلتهم بشوية ديال الخرقوم، شوية ديال البزار، شوية ديال السكينجبير وشوية ديال الملحة، وكنديرهم في congélateur. تما بغيتهم كنجبدهم حتى كيديكونجلاو وكنخدم بهم، اولا نخدم بهم مباشرة بعد التتبيل. غادي نزيد عليه هذه، عندي بطاطا هنا مقطعه رقيقه باش دغيا طيب. عندي هنايا واحد بصله صغيرة، خيزو وحده حتى هي مقطعه رقيقه بزاف باش دغيا حتى هي طيب. وهنا القرعة حتى هي مقطعه صغيرة رقيقه بزاف. صافي هادشي اللي عندي. وعندي التوابل هنا، عندي واحد الثومه وحده، شوية تقريبا معلقه صغيرة ديال السكينجبير، الخرقوم، شوية البزار، شوية التحميره، شوية ديال الملحة، صافي، وزيت العود. هنا غادي نرمي كلشي عندي، وغادي نرمي التوابل كلهم عندي، كلشي في خطره واحدة. وغادي ندير شوية ديال الزيت، تقريبا واحد المعلقة كبيرة، صافي، ونخلط. صافي هنا نخلط كلشي، ممكن نخلط بيدي احسن. صافي نخلط كلشي حتى يتحرك. اولا ما بغيتيش تخلط هنايا ممكن ديروا شي حاجة، شي بانيو صغير حتى تخلط كلشي هادشي، عاد ترميه هنايا في هذا ديال l'appareil. صافي وغادي ندخلو دابا يطيب تقريبا 25 دقيقة اولا 30 دقيقة، دابا على حسب التقطاع ديال الدجاج كيفاش داير، واش غليظ ولا رقيق. 25 دقيقة ولا 30 دقيقة على درجه حرارة 200. هنايا صافي خلطته مزيان، وهذه ضروري انكم تخلطوا مزيان باش الخضرة والدجاج، يعني الدجاج عندنا متبل من قبل، ولكن الخضرة ضروري انها تدخل ليها الاقامة مزيان باش تجي بنينه. خلطته دابا. علاش حيدت الشبكة؟ باش ما يجيكش بحال مشوي، لان هنا غادي يطيب في الماء ديالو، الخضرة غتطلق الماء ديالها، الدجاج غيطلق الماء ديالو، وغادي يبقى هو كيطيب وسط شوية ديال الماء. اما ملي كنديرو فوق الشبكة كينزل الماء لتحت وهو بحال كيتشوى، ملي كيبرد شوية كيجي بحال قاصح. هنايا درت القلايه الهوائية، درتها على 200 درجه لمدة 25 دقيقة كما قلت لكم، اما 25 اما 30 على حسب التقطاع ديال الخضرة. هنا بعد ما داز 25 دقيقة كيف ما كتشوفوا الطريفات ديال الدجاج تحمروا مزيان، والخضره حتى هي كتبان يعني شاربه التوابل ديالها ومحمره حتى هي، يعني كتجي زوينة هاد الطريقة. جربوها، حيدوا الشبكة القلايه الهوائية وجربوها، كتجي زوينة بحال طايبه في كوكوط ولا في طنجره عادية، غير هي كتكون بحال مجمره، لان القلايه الهوائية كما كتعرفوا العافية كدور ليها اكثرية من الفوق، ولكن مع مرة ضروري تحرك، يعني كل تقريبا واحد 2 دقائق كندوزو كنحركو، كندوزو من حداها. ضروري اننا ننتبهوا لها، يعني هي ما كتبغيش انك تشعليها وتخليها، ضروري انك مرة تجي تحركيها باش كيطيب كلشي داكشي متساوي. كتاخدي الوقت ديالك، يعني 2 ديال الدقائق ولا دقيقة، كل دقيقة اولا كل 2 دقائق كتجي كتحركي، وبالصحه والراحة. صافي بعد ما طاب وتحمر، صافي داك المرة ما بقاش فيه ديال الخضرة.